ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعي قناة سوكاستوس. اليوم ان شاء الله غادي نقدموا لكم واحد الكيك كاوبيل كيجي جديد ورطب سهل في التحضير. بقاو معايا نشوفوا المقادير والطريقه ديال تحضير الكيكه ديالنا. بالنسبه للمقادير عندنا كاس ديال الماء وكاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده وكاس ديال الكاوبيل والدقيق عندنا على حسب الخليط، وثلاثه البيضات وثلاثه ديال الخمارات حمر. غادي نبداو غادي نديرو الماء والزيت وسنيده وكاوبيل، غادي نردوهم فوق البوطه، غادي نخليهم يدفاو باش يتجانسوا مع بعضياتهم، ولكن ما تخليوهمش حتى يغليو باش ما يتحرقوش، غير فين يدفاو وما توقفوش على التحريك حتى تحسوا بانهم تجانسوا العناصر كامله وصافي، وتدفوا على البوطه وتكون على عافيه مهيله. غادي نحركوهم مزيان ونردوهم فوق البوطه كما قلت لكم، ما تكونش على عافيه مجهده، تكونوا ناقصين لها، غير فين يدفاو تحسوا بان السكر والكاوبيل دابوا ما بقاوش محبين وصافي، ما تخليوهمش حتى يغليو. الخليط ديالنا ديال الكاوبيل ها هو دا واجد. غادي نقصوا دابا كاس اللي عبرنا به قبيله، غادي نقصوه، ما غاديش نعمروه مزيان، غير شويه منه هذا القياس هذا. غادي نحيدو هو اللي منين غادي يطيب لنا الكيكه غادي نخويوه فوق الوجه ديال الكيكه ديالنا. دابا غادي ناخذ 3 البيضات ديالنا وغادي نطربوهم، ومن بعد غنزيدو الخليط ديالنا ديال الكاوبيل، وعاد نبقاو نضيفو الدقيق بشويه حتى يتجانسوا مع بعضياتهم. بعد ما طربت البيض ديالي مزيان غادي نزيد هذا الخليط من بعد نبقاو نزيدو الدقيق شويه زائد الخمارات ديالنا. واحد نصيحه، بعض الناس كيقول لك الكيكه ديالك ما كتصدقش كتهود. الطريق غادي ندير لكم 3 ديال النصائح باش ما تهبط لكمش الكيكه في الفران ديالكم. اول حاجه ما خصهاش تكون جاريه اكثر من القياس وما خصهاش تكون قاصحه، والفران ما خصوش يكون في الحراره اللي ضروري خص الكيكه طيب عليها. الحراره المعتدله هي 180 درجه وما تفتحوش الفران نهائيا. والثالثه هي انكم ملي طيب الكيكه تشوفوها هكا منفوخه في الفران ما تنزلوهاش مباشره على الرخام بارد، ولا ما تخرجوهاش من الفران ديك الساعه. خاصكم غير تفتحوا الفران شي شويه وتطفيوه وتفتحوا شويه وهي كتبرد على خاطرها. ملي كتحطيها مباشره في شي منطقه اللي بارده هي كتكون سخونه عاد طايبه كتهود. ديك البروده اللي كتكون مفاجئه كتخلي الكيكه تهبط. الا بغيتو تعرفوا القياس ديال العجين ديال الدقيق
اللي خاصكم ديروا في الكيكه. كاين اللي كيكون ما كنعرفش القياس، غادي ديروا بحال هكذا، تهزوا بملعقه ولا بهاد الطراب، وغادي ديروا رشمه زيت ولا اس ولا اي حاجه. الا شفتوها هبطات بحال هاد الشكل هذا، عرفوا خصكم مازال تزيدوا الدقيق، ولكن حتى تضيفوا الخمارات، حتى الخمارات شي شويه كتعقد العجينه ديال الكيكه ديالنا. انا كنظن صافي، حيت مازال غنزيد الخمارات. كما قلت لكم الا شفتوها نزلات دغيا، عرفوا راه مازال خصكم تزيدوا الدقيق. شفتوها نزلات داك الرشمه اللي درتوها نزلات غير بشويه، عرفوا راه صافي بلا ما تزيدوا الدقيق. هذاك هو الجهد ديالها. دابا راني درت الخمارات ديالي، وعاد نشوف واش غنزيد الدقيق ولا غنكتفي غير بهذا القدر هذا. هي هبطات غير بشويه. صافي دابا غادي نديرها في المول ديالي وغندخلها الفران على الحراره 180 درجه مده نصف ساعه. وملي غتخرج وهي سخونه غادي نخوي عليها هاد الخليط هذا ديال الكاوبيل والزيت كما شفتوا الماء، وصافي. وغنوريكم الشكل النهائي ان شاء الله. الكيكه ديالنا ها هي واجده، كتجي على هذا الشكل هذا كما تشوفوا. نقطعها لكم باش تشوفوها من الداخل كيف كتجي. كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي رطبه بزاف هانتوما. ونتمنى يكون يعجبكم الفيديو وتبارطاجيوه مع الاحباب والاصدقاء، ودعموني بالتعليقات واللايكات ديالكم باش نستمر، والضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد. وشكرا على حسن المتابعه، والى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله. مع السلامه.